السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل لكم بقسماط عين اليمامة، بقسماط الافران، بطريقة جميلة جدا. لازم تجربوها. ولو عجبكم الفيديو يا حبايب قلبي ما تنسوش اشتراك بالقناة وفعلوا الجرس عشان اي وصفة جديدة توصل لكم. بقسماط عين اليمامة وصفة جميلة جدا. حبايبي كل متابعيني شيروا الرابط كده وقولوا لنا رأيكم في الوصفة الحلوة ديت. من كل فيديو وحشتوني ونورتوني ان شاء الله. ولما تجربوها كده خشي لي في الكومنتات قولي لي الوصفه الحلوه ديت يعني عجبتكم كده، وعشان الحاجات دي بتشجعنا نستمر في النشر. شايفين عامله ازاي ما شاء الله. تعالوا بقى نشوف الطريقه والمقادير. معايا هنا كوبايتين ميه سوري. معايا هنا كوبايتين من الميه الدافيه. الميه دافيه. تمام. تمام. حطيناهم في بوله كده. حطينا هنا رشه ملح، حوالي معلقه صغيره من ملح، معلقه صغيره، معلقه كبيره من السكر. وهندوب المقادير دي كلها مع بعضيها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك يا حبايبي كل متابعيني. شكرا لدعمكم، وان شاء الله اقدم لكم ده الاحسن ان شاء الله. حطينا في البوله كوبايتين ميه، معلقه كبيره سكر، معلقه صغيره ملح، كوبايه من الزيت. كوبايه من الزيت. تمام. حط المقادير دي كلها مع بعضيها كده وقلبتها كده زي ما انتم شايفين. اهم حاجه نقلب بس ندوب المكونات كلها مع بعضيها كده. تمام. معايا هنا كيس من الخميره. هنحط كيس من الخميره وحوالي 3 4 جرام كده خميره من الكيس التاني. تمام. او كيس كفايه يعني، ده ماشي وده ماشي، لان هي العجينه دي ما بتخمرش. بنعجنها عجنه حلوه، واهم حاجه العجن. واخدين بالكم؟ اهم حاجه انك تعجني العجينه وتخدميها صح عشان تبقى معانا حلوه. تمام. تبقى العجينه ملمسها حلو كده وتبقى ماشيه معانا وشغاله وزي الفل. تمام كده. حبايب قلبي الدقيق انا عامله كيلو دقيق. كيلو دقيق. تمام. هنخوله كده زي ما انتم شايفين. انا نخله الدقيق كده على جنب اهوت. هنحط كيلو من الدقيق. هنحط شويه يعني انتوا عايزين حابين يعني عادي لو ما حطيتوش شويه الخميره دول. هي كده ضفت شويه خميره، شويه صغيرين من الكيس، كيس بحاله وشويه صغيرين. تمام. يعني كيس وحوالي حبه على طرف المعلقه كده، حوالي جرامات 2 جرام 3 جرام كده. اقلب كله مع بعضه زي ما انتوا شايفين كده. الخميره مع الملح مع الزيت مع السكر. بس الميه تكون فتره عشان الميه السخنه انا عملتها قبل كده بتبطل مفعول الخميره. لازم الميه تكون فتره. لو الميه سخنه زي ما بقول لكم كده، الميه لازم تكون دافيه. دافيه بس. عشان لو مش كانت دافيه وممكن تستخبروا الخميره في كوبايه معلقه سكر. لو عملت فقاعات كده وطلعت لفوق تبقى كده الخميره شغاله معانا. تمام. انا معايا الدقيق اهوت، نخله الدقيق زي ما انتم شايفين كده اهوت. بعد ما دوبت الخليط اللي هو المكونات اللي هي السايله مع هنحط كده ونضيف الدقيق زي ما انتم شايفين كده اهوت. انا عامله كيلو دقيق. هنضيفه كله في البوله كده، وزي ما قلت لكم اعملوا الخطوات صح ان شاء الله هتبقى معاكم زي الفل ان شاء الله. وهي ما بتخمرش خلي بالكم. يعني هي اول ما تعجني هتريح بس 10 دقايق. هنحط العجينه تريح 10 دقايق بس، وبعد كده هنفردها عشان بس تسهل الفرد مش اكتر. انما هي ما بتخمرش، خلي بالكم المعلومه دي، ما بتخمرش. ونقطع على طول ونسوي على طول. تمام. انا هنا حطيت في الوصفه دي الوش بتاعها، انا مش كان عندي سمسم بس حطيت حبه البركه. ممكن انتوا تحطوا سمسم لو عندكم سمسم. تمام كده. انا الصراحه ما كانش معايا السمسم. تمام كده. انا كده عجنتها وهنزلها من على الرخامه كده واعملها عجنه حلوه كده على الرخامه. لازم اهم حاجه العجن. اهم حاجه انها تتعجن حلو يا حبيب قلبي زي ما انتوا شايفين كده عجنتها حلو. عجنه تمام التمام. لحد العجينه ما تلم في ايديا كده زي ما انتوا شايفين اهوت. العجينه تلم في ايديا كده، وبعد كده ايه، هسيبها تريح ربع ساعه بكبيره ولا 10 دقايق.
نجيبها ونوديها كده على الرخامه لحد العجينه ملمس العجينه ما يبقى ايه حلو معانا. هنفصل عنها كده ونسيبها 10 دقايق. شايفين انا عجنت فيها كتير ازاي؟ علشان العجينه اهم حاجه العجن بتاعها، سواء اي معجنات بيتزا، العيش الفينو كده يعني. مش اي حاجه تتعجن، في حاجات ما بتحتاجش عجن كتير يعني زي ما انتم شايفين كده، في حاجات ما بتحتاج مش بتحتاج عجن كتير. احنا بنعجن في ديت عشان العجينه تبقى حلوه معانا. يعني عجينه البسكويت مثلا والحاجات دي ما بنعجنش كتير فيها، يعني دوبك تلم كده معانا وخلاص كده. والبسبوسه دي، البسبوسه برضه كنا بنعمل بسبوسه ان يا دوبك تلم وخلاص، ما بنعجنش يعني فيها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. شو ملمس العجينه حلو ازاي؟ هنا العجينه بعد ما لمت معايا اهيت. شايفين ملمس العجينه عامل ازاي؟ اهم حاجه العجن يا جماعه، اهم حاجه انها تتعجن صح، تبقى معاكم زي الفل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلى على حبيب قلبك. كنت بسيبها كده بتاع 10 دقايق زي ما قلت لكم او ربع ساعه، وبعد كده بدات افرد فيها. شوف هي بقى العجينه عامله ازاي، بتفرد بسهوله ازاي، علشان انا مريحاها. اهم حاجه حتى في الفطير المشلتت بنفرد العجينه، بنسيبها ايه 10 دقايق عشان تتفرد معانا بسهوله. شوف العجينه بتفرد بسهوله ازاي عشان هي مريحه. معايا سكينه زي ما انتم شايفين كده، اقطعها بالطول كده عشان تسهل الفرد وانا ببرم البقسماط. اقطعها كلها كده شرايح طويله كده اهو، سمك سنتي كده ولا حاجه، طويله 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 طويله. وبعد كده تابع الفيديو شوف هنعمل ايه. لا اله الا الله محمد رسول الله. صلى على حبيب قلبك يطيب. هشيلهم بقى كلهم على جنب كده عشان اعرف افرد. زي ما انتم شايفين كده هنحط ورا خالص كده، وهناخد واحده واحده ونبرمها كده، بتسهل علينا ان احنا نعملها. تمام. احسن ما نقطع حته عجينه ونفردها ونقعد نفرد فيها. احنا كده فردناها كلها. زي ما انتم شايفين هناخد واحده واحده ونفرمها. سوري نفردها. خدت واحده معايا اهيت. اه بوريكم بقى كده، بقول لكم مش بالصوابع نفرد، لا بكف الايد كده، عشان لو فردت بالصوابع هتلاقي العجينه حته تخينه وحته رفيعه. فانتوا لاحظوا انا بحاول بقى بفرد بكف ايدي كده. شايفين؟ بصوا، الف الف كده بكف ايدي مش بصوابعي. اه. اقطعها بقى حتت صغيره كده. واضم الطرفين على بعض، اقفلهم كده على بعض زي ما انتم شايفين. لو عندكم سمسم، عندكم حبه البركه. انا عندي بقى اللي متاح سمسم، حط كده شكل سمسم كده عليها شويه حبه البركه كده عليها. انا مش عندي سمسم. شوفوا عامله ازاي ما شاء الله. بصوا معايا بقى الصينيه ده انها ماده دهنيه خفيفه كده، هحط فيها زي ما انتم شايفين كده. ما تنسوش اللايك يا حبيب قلبي، وقولوا لنا في الكومنتات كده رايكم في الوصفه الحلوه دي. افرد واحده كمان هي اوريها لكم. احطها في حبه البركه كده. لو عندكم السمسم تبلوا السمسم ميه بس كده وتحطوها في السمسم.
تمام اهي. خلص الكميه كلها وارجع لكم تاني عشان ما نطولش عليكم الفيديو. كده خلصت الكميه اهي زي ما انتم شايفين. هدخلها الفرن بقى اهيت. بعد ما خرجت من الفرن ما شاء الله اهيت شايفين ما شاء الله. بقسماط عين اليمامه يعني ما شاء الله عليه. ونرص كده في طبق اهوت زي ما انتم شايفين. متنسوش اللايك كده ودعمونا في القناه يا حبيب قلبي. طباخ المطبخ انا عبده، صفحتي على الفيسبوك مطبخ انا عبده. انا بوريكم بقول لكم التسويه صح من فوق زي تحت. وكمان لما تيجي تشغلوا النار عليها شغلوا الشوايه الاول. شغلوا فوق وتحت. يعني فوق تاخد وش من فوق، نطفي الشوايه نشغل من تحت عشان تاخد اللون من تحت. يبقى وشها زي ظهرها كده ايه اللون حلو كده زي ما انتم شايفين اهو. بقول لكم شايفين ان شاء الله اهي. لايك بقى لايك. دمتم في رعايه الله.